مساء الخير، كيفكن؟ فينا نحكي كلمتين، اخويات، محبيات، اللي بدكن. هو انا محتواي كوميدي، تمام، وتقليد اصوات، ووقت كنت على التيك توك يعني ما بدي ادخل السياسة. هاي اول شغلة. ثاني شغلة، نحن عم نفتح التيك توك لننبسط ونشوف اصحابنا واصدقائنا ونتعرف على ناس جديد وناس طيبين. بنشوف عالم بتنزل مقاطع فيديو، هذا سني، هذا شيعي، هذا درزي، هذا من اخواتنا المسيحيين. كلياتنا اخوات، كلياتنا اخوات، كلياتنا اخوات، من كان سوري، إن كان لبناني، إن كان عراقي، شو ما كان، خلص نحن وطن عربي واحد. تمام تمام. عدونا بنعرف مين هو، يعني عدونا عم يشمت فينا، وكلياتنا اخوة. وبتمنى لما حدا يفوت لعندي، تمام، ما يحكي بالسياسة، ما يقعد يعمل حاله ذكي. لا تعمل ترند على ظهر غيرك، لا تعمل ترند على ظهر اللي انت فيه. مثلا انت سني، انت شيعي، كلياتنا اخوات. انا بحب كل الطوائف. انا محمد من سوريا وما بقول شو طائفتي، انا بطلع مع العالم كلها، ما بسأله شو انت وشو انا، بالعكس المحترم يحترم ينحط على الراس. لسه كل يوم لاحقين شمس ببعض وما بعرف شو. تمام. وتاني شغلة، يعني هلا انت عم تشمت فلان وعلان، وبلا مؤاخذة عدونا هو واحد، عدونا نحن واحد، عدونا هو واحد، عم يقتل اطفالنا، نسائنا، لا عم يرحم مرأة، لا عم يرحم طفل، لا عم يرحم عجوز، لا عم يدمر بيت، عم يكسر، عم بيحط، ونحن لاحقين نضحك على بعض ونكذب على بعض ونشمت ونشت وش مثل ما بيقولوا على قولة نحن، انا من الجولان اول شغلة، تمام. نحن بنقول شتم، نشمت بعض، تمام. هاي الفكرة، تمام. ما بصير كل واحد يفوت يحكي على الثاني، ما بصير، كلاتنا اخوات. وبتمنى انا من الجميع، يعني هذا المقطع اللي عم بحكيه بتمنى الكل يوصل، واللي يفوت لعندي على ال live اهم شيء لا يقعد يحكي بالسياسة، ولا انت شو ولا انا شو، خلص تصطفلوا. ما بدكم تفهموا تصطفلوا، وبدكم تفهموا كمان حلو، افهموا وشغلوا مخكم كمان حلو. وتحية للجميع واحلى ناس، وشو بدي اقول لكم ما بعرف، الحمد لله على كل شيء. نتمنى الكل يكون بخير، وهذا انا اللي بتمناه والله للجميع، لإلي وللجميع.